السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الاكزرسيس الرابع ديال لورغانيزاسيون دو لا برودكسيون. هذا هو آخر اكزرسيس اللي غادي نشوفو إن شاء الله. من بعدو غادي نبقاو نشوفو تصحيح ديال لي زيكزام ناسيونال. فمن قبل هاد الاكزرسيس هذا كنا شفنا لي 3 زيكزرسيس الأولين، وقبل منهم كنا شفنا الكور. هادشي كامل غادي تلقاو لي ليان ديالهم في لا ديسكريبسيون. المهم ندوزو نخدمو الاكزرسيس ديالنا اللي غادي يكون على هاد الشكل. غادي يعطيونا واحد التكست هو هذا، فغادي نقراو النص جميع وغادي نحاولوا نفهموه باش ندوزو لي زيكزرسيس باش يجيونا ساهلين باش نجاوبوا عليهم. قالوا لينا pour les japonais fabriquer prématurément est aussi grave que fabriquer en retard. فبالنسبه للجابونيين انك تصاوب دير لا برودكسيون قبل من وقتها خطير بحالو بحال انك دير الفابريكاسيون، يعني انك دير البرودكسيون ديالك معطل. Une idée fixe sous-tend cette démarche. Les stocks sont l'ennemi et doivent être éliminés à tous les niveaux. Produit fini et en cours de fabrication. يعني ستوك هو واحد l'ennemi اللي خصنا نحيدوه، خصو ما يبقاش عندنا في لونتربريز à tous les niveaux. يعني في لو نيفو ديال البرودوي سيمي فيني، البرودوي اللي ما كيكونش كامل، اولا حتى لي برودوي اللي كيكونوا ديجا كاملين وكيتسناو انهم يتباعوا. يعني ستوك خصو ما يبقاش. Pour des raisons financières, bien sûr, mais aussi et même surtout pour mieux s'adapter à un marché de plus en plus diversifié. فقالك لأسباب مالية يعني أسباب اقتصادية، وكذلك باش لونتربريز تأدابتا مع واحد المارشي اللي غادي وكيكون أكثر في التنوع، يعني واحد المارشي غادي شوية بشوية كيولي متنوع. هادشي اللي كاين في البروميير باراغراف. غادي ندوزو للدوزيام باراغراف. في الدوزيام باراغراف قالوا لنا avec le JAT يعني le geste à temps, on gagne sur deux tableaux. On répond mieux juste à la demande sans qu'il soit nécessaire de constituer des stocks diversifiés en prévision de cette demande. Donc, avec des coûts de production moindres. يعني بهاد الجات هادي كنربحو على جوج ديال لي طاب. من واحد الجهة ما كنكونش عندنا واحد ستوك اللي كيكون متنوع باش نتسناو ان فوا تجي لا كوموند نديرو البرودكسيون ديالنا. يعني كاين واحد الكو دو برودكسيون اللي كيكون ناقص حقاش الكو ديال ستوك كيكون مكاينش. Un tel système exige un outil de production adapté capable de passer rapidement d'une fabrication à l'autre à l'intérieur d'une famille de production et de produire avec des cycles les plus courts possibles. يعني هاد السيستم هذا ديال لو جات كيكزيجي علينا كيكزيجي يعني كيطلب منا يكونوا عندنا دي زوتي دو برودكسيون اللي يكونوا كابابل، اللي يكونوا ادابتي، كيتكيفوا وكيكونوا مزيانين، اللي يسمحوا لنا باش ندوزو من كوموند لكوموند جديده، يعني من فابريكاسيون لفابريكاسيون، سواء على الانتيريور ديال واحد الفامي دو برودوي، يعني واحد بزاف ديال لي برودوي اللي كينتميو لنفس العائله، مثلا لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي ولا لي برودوي فارماسيوتيك ولا لي برودوي الكترونيك. المهم ندوزو من برودوي لبرودوي اللي كيكونوا في لا ميم فامي ونبرودوي افيك دي سيكل بلي كور، يعني دورات ديال البرودكسيون بلي كور، نصاوبو هاد البرودوي وندوزو لبرودوي اخر وغاديه بحال هكا. Un outil exempt de défaillance et ne fournissant que des pièces sans défaut, ce qui suppose une excellente maintenance et un contrôle de qualité à 100%. يعني واحد لوتي اللي خالي من لي ديفايونس، اللي خالي من الاخطاء، وكيعطينا دي بياس اللي 100% بلا لي ديفو، كيحتم علينا يكون واحد المانتونونس اكسيلونت، يعني تكون واحد المانتونونس مزيانه، واحد الكونترول دو كاليتي 100%. Et aussi un système de pilotage capable de contrôler l'écoulement des produits JAT d'un processus à l'autre de la chaîne de production et de maîtriser les changements de fabrication. يعني قال لك هاد السيستم هذا خص يكون عندنا واحد السيستم دو بيلوتاج اللي غادي يكونترولي لينا هاد لي برودوي ديال جاست طون، وغادي يسمح باش ندوزو بالزربه من برودوي لبرودوي، وباش يميتريزي هادوك لي شونجمون ديال الفابريكاسيون، يعني فاش كندوزو من برودوي لبرودوي يكون واحد البيلوتاج يكون مزيان. غادي ندوزو للدوزيام بارتي في التكست ديالنا هو هذا. La notion de production juste à temps suggère l'image de produits s'écoule régulièrement de poste de fabrication en poste de fabrication, sans jamais s'accumuler nulle part, surtout pas de stock. Autrement dit, une production en flux tendu. يعني هاد لا نوسيون ديال جيست à temps كتحتم علينا اننا نخدمو بدي برودوي، نصوبو ان فوا ندوزو من برودوي لبرودوي بزاف، ما تكونش عندنا واحد الروتار، وسيرتو ما يكونش عندنا ستوك. يعني ان فوا نديرو واحد البرودكسيون
نخرجوها نيكوليو هذيك البرودكسيون ديالنا وما نبداو لا برودكسيون حتى تكون عندنا واحد لا كوموند. هذه هي لا فلو طوندو. La fabrication par petits lots avec pour objectif une plus grande souplesse et la réduction des stocks est un autre point clé du système japonais. يعني أن الفابريكاسيون ديالنا تكون بدي بوتيت لو، يعني تكون بمجموعات صغيرة، كنصاوبو مجموعة صغيرة عاد باش كندوزو لمجموعة صغيرة أخرى، وأن ستوك ميكونش عندنا. هذا هو البوان كلي ديال السيستم جابوني. Il exige de réduire au minimum le temps de changement et de réglage d'outils. يعني كيحتم علينا، كيطلب منا أننا نهبطو للمينيموم الوقت اللي كيطلب أننا فاش نكونو نبغيو نديرو الريغلاج ديال الماتيريال ديالنا ولا لي زوتي ديالنا، لو طون هذاك لو طون اللي كياخدو هذاك الشونجمون يكون قليل الماكسيموم. En ce domaine, les Japonais sont les maîtres. يعني في الدومين هذا ديال احترام الوقت واقتصاد الوقت، les Japonais هما الطوب. Chez Toyota, par exemple, l'objectif est de ramener systématiquement le temps de changement à moins de 10 minutes. Et dans certains cas, on est descendu à moins de 10 minutes. يعني في تويوتا عطاونا تويوتا كمثال، قال لك لوبجيكتيف هو انهم في هذا الشونجمون ديال السيستم هذا يكونوا يخدموا في قل من 10 ديال الدقائق، يكون السيستم تبدل وبداو في البرودكسيون ديال السيستم جديد. وفي بعض الحالات قال لك كيهضروا على قل من 2 ديال الدقائق، يعني قل من 2 ديال الدقائق كيتبدل السيستم كامل وكيعاود يرجع لا برودكسيون. بالنسبه لا سورس هنايا عطاونا ايكونومي دونتربريز ابليكي فوشر. غادي ندوزو دابا نشوفو لي كيسيون اللي عطاوهم لينا اللي كيتعلقوا بالإكزرسيس نيميرو 4. Question numéro 1, pourquoi les Japonais considèrent les stocks comme l'ennemi qui doit être éliminé? Question numéro 2, quelles sont les conditions techniques pour la mise en œuvre du JAT? Question numéro 3, en quoi consiste la production en flux tendu? Question numéro 4, le mode de production en flux tendu s'oppose à un autre mode de production. يعني المود ديال البرودكسيون هذا ديال الفلو طوندي كيتعارض مع واحد المود اخر. قال لك اش من مود هذا، يعني لوكال، اش من مود هذا اللي كيتعارض معاه، كيل سون سي كاركتيرستيك، شنو هما المميزات ديالو، نعطيو ديفينيسيون ديالو، نعطيو دو زافونتاج اي دو انكونفينيون. يعني نعطيو ديفينيسيون ديال هذا المود دو برودكسيون اللي كيتعارض مع المود فلو طوندي، نعطيو جوج ديال الايجابيات وجوج ديال السلبيات ديال هذا المود هذا. ندوزو نجاوبو على الكيسيون نيميرو 1 ديالنا. قالولنا بوركوا لي جابوني كونسيدير لو ستوك كوم لينمي كي دوا تيتر إليميني. فحقاش لي جابوني كيعتبروا أن الستوك هو واحد لينمي اللي خصنا نحيدوه. علاش؟ حقاش كيخصو الفلوس بزاف اللي كنخسروها على الستوك في المانتونونس ديالو في لا جيستيون ديالو. يعني باش الستوك ديالنا يبقى مانتوني يبقى مزيان خصنا الفلوس ديال المانتونونس ديالو، وكذلك لا جيستيون خصنا نحطو ليه واحد اللي يبقى يدير لا جيستيون دو ستوك، وخصنا نبقاو نخلصو الصالير والبريستاسيون سوسيال ديالو بزاف ديال الحوايج. والستوك كذلك كنبقاو باش المانتونونس باش يبقى مثلا كليماتيزي وباش ما يكونوش عندنا كيف ما شفنا شحال هادي لي غاطون، وباش يبقى الستوك ديالنا مزيان فكنخسروا الفلوس في المانتونونس ديالو. داكشي علاش الا خسرنا الستوك فكنربحو حنا هاد الفلوس كاملين كنربحوهم وكنقصوهم من الكود برودكسيون. هادشي علاش لو ستوك اي ان انمي كي دوا تيتر إليميني بور لي جابوني. ندوزو للكيسيون نيميرو 2. قالوا لنا quelles sont les conditions techniques pour la mise en œuvre du JAT. فالجواب على هاد الكيسيون كاين في التكست حتى هو. قالوا لنا لي كونديسيون تكنيك بور لا ميز اون اوفر دي جيستارتون. اول حاجه اوتي دو برودكسيون ادابتي سون ديفايونس، يعني تكون عندنا واحد لوتي ديال البرودكسيون اللي ما كتخسرش، يعني مزيانه وخدامه مزيان وكتكون كتادابتا مزيان كتكيف مع لي برودوي ديالهم. عندنا اكسيلونت مانتونونس، خصنا ديما نبقاو نديرو المانتونونس لي ماشين ديالنا، ديما نبقاو نديرو ليهم الاصلاح ويبقاو نديرو ليهم الميزانيفو. وعندنا كونترول دو كاليتي، كما قلنا خص يكون عندنا واحد الكونترول دو كاليتي وخص يكون عندنا واحد لوتي دو بيلوتاج اللي مزيان 100%. هذا فيما يخص كيسيون نيميرو 2. ندوزو لكيسيون نيميرو 3. en quoi consiste la production en flux tendu. هاد لا فلو طوندو هادي كتعني ان لا برودكسيون ما كتكونش اونتيسيبي، يعني ما كنديروش حنا البرودكسيون وكنستوكيو حتى كنتسناو كتجي واحد لا كوموند عاد باش كنديرو البيع. فلا فلو طوندو كيعني اننا ما نبداو لا برودكسيون حتى تكون عندنا واحد لا كوموند باش اون فوا نساليو هذيك لا برودكسيون ديالنا نليفريوها لو كليون ديالنا. هذه هي الفلو طوندو، يعني لا برودكسيون سور كوموند. غادي ندوزو نشوفو الكيسيون نيميرو 4 ديالنا اللي هو هذا. قالوا لنا لو مود دو برودكسيون اون فلو طوندو سوبوز ا ان اوتر مود دو برودكسيون. المود دو برودكسيون اللي كيتعارض مع المود ديال الفلو طوندو هو الفلو بوسي، هي لا برودكسيون بور لو ستوك.
اللي كنسميوها اللي كما قلت لكم في الكور هي لو فلو بوسي. بالنسبه لا ديفينيسيون اللي طلبوا منا ديال الفلو بوسي هي لا برودكسيون كتكون انتيسيبي، يعني حنا كنانتيسيبيو واحد الدوموند، كنديرو دي بريفيزيون على حساب السوق، على حساب الميولات ديال السوق، وكنديرو لا برودكسيون وكنستوكيو في لونتربريز ديالنا وكنتسناو لي كوموند. هذه هي لا برودكسيون اون فلو بوسي، يعني كتكون واحد لونتيسيباسيون ديال لا دوموند. غادي ندوزو نشوفو لي زافونتاج ديال هاد الفلو بوسي. اول افونتاج قلنا لي برودوي كيكونوا ديسپونيبل ايميدياتمون بالنسبه لي كليون. اين فوا كيجي الكليان كيبغي شي برودوي كياخدو معاه سور بلاص، ما كيبقاش يتسنى باش دار ليه لا برودكسيون عاد باش يتليفرا ليه. اين فوا كيدير الكليون واحد لا دوموند كيتليفرا. وعندنا لي زافونتاج الثانيين هو ان الريدكسيون دو كود برودكسيون. علاش؟ حقاش كتكون عندنا ليكونومي ديشيل، كنكونوا كنبرودويو دو غروند كونتيتي، كنقتصدوا في الكود دو برودكسيون كيف ما قلنا، حقاش كتكون عندنا واحد ليكونومي ديشيل. بالنسبه لي زانكونفينيون عندنا الريسك دو ميفونت، فالبرودوي اللي كنصاوبو حنايا وكنستوكيو يقدر يكون واحد ليرور ديال بريفيزيون وما يتباعش لينا هذاك البرودوي، يعني غادي يبقى محطوط عندنا في الشركه وما غاديش يتباع. فهذا انكونفينيون بالنسبه لا برودكسيون اون فلو بوسي. من بعد عندنا الكود ستوكاج الفي، يعني الفلوس باش كنخسروهم على داك ستوك كيكونوا عاليين. كيف ما شفنا في الكيسيون نيميرو 1، فالستوك كيخصو الفلوس ديال المينتونونس والفلوس ديال لا جيستيون. يعني هذوك الفلوس فاش كيكون عندنا، فاش ما كيكونش عندنا ستوك كنقتصدوا هاد الفلوس هاد. يعني كوم انكونفينيون على المود دو برودكسيون اون فلو بوسي كاين لو كو دي ستوك اي بلوز الفي. وعندنا لا بيرسوناليزاسيون إليميتي، يعني لي برودوي اللي كيطلبهم هذاك الكليان ما كتكونش بيرسوناليزي على حسابو، كياخد برودوي بحالو بحال اي كليون اخر. باغ كونطخ في الفلو طوندو كتكون لا بيرسوناليزاسيون ديال لي برودوي. فهنا كيتسالى الكور ديالنا، كنتمنى نكون نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا منه مزيان. ما تنساوش الا ما فهمتوش شي حاجه خليوها ليا في لي كومونتير، ولا عندكم شي اضافه حتى هي خليوها ليا في لي كومونتير، وديروا ابوني جيم وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. نشوفكم في فيديو المجي ان شاء الله. السلام عليكم.